اليوم مع جومبو راح نمد لكم واحد الاقتراح ديروا بهم الجناحتين، ما تحمروا ما تشعلوا ال four ما والو، كلش في مقلة وراكي وجدتي plat بزاف بنين ويجي طايب الزبدة. تبعوني. الحاجة الاولى نجيبو récipient نديرو فيها الجناحتين، الكمية اللي حبيتو، نقوهم شوطوهم، راكم تعرفوا العقلية. هنايا حطيت الكمية تاع الجناحتين ونبدا نتبلهم بتوابل الدجاج، فلفل الكحل، بابريكا حارة والملح و la moutarde اللي هي الخردل، زوج سنينات تاع الثوم، شوية تاع الزيت وشوية تاع الماء. نخلطوهم، تحبوا تخلوهم ليلة كاملة يتمارينا وتحبوا ساعة، انا دخليتهم واحد النص ساعة برك. باش نحمروا البطاطا قطعوها كبيرة وخشينه، راح نزيد لها التوابل تاع الفريت ولا اي توابل عندكم مع الملح، الفلفل الكحل والبنه. باش تكمل راح ندير مكعب مرق الدجاج تاع جومبو. راح نستعمل نص في البطاطا ونص في المرق، سما الحبة قسموها على زوج. درت النصف مع شوية تاع زيت، خلطتها، درتها في الكسكاس ونخليها تفور حتى وين تطيب لي. من جهة درت شوية زيت في المقله، حطيت الجناحتين نخليهم يتقلاو، كي يتقلاو ندير لهم شوية تاع الماء وخليهم يطيبوا في غرضهم. البطاطا تاعي بعد ما طابت درتها في الكوشة تتحمر. هنا نحيت الجناحتين بعد ما طابوا، في هذيك المقله درت ربع حبه بصل قليتها، زدت لها كاس تاع la crème liquide ونص كاس تاع الماء، الجبن، الزيتون اللي تكونوا نحيتوا له الملح، ونصف مكعب تاع جومبو اللي خليناه. هنا نخلطوا كلش نخليها طيب، نعاودوا نرجعوا الجناحتين. كي تحبوا تسخنوها ولا تسخنوا كاع على ضربه. وهكا الوصفة راهي واجدة، جربوها. سلام.